والله إنه يعني في الوقت في وقتنا هذا اليوم ما في حدا يعني يعدك إنه يجي ويعملها ويجي يعني وقطع كل هاي المسافة كرمال يشوفني. والله إنه طبعا ما أنسى إخواتي اللي كانوا معي، عراب، عرم، طارق، ألزار، ما بنساهم هذول، كانوا معي خطوة بخطوة بكل شيء، بكل شيء حرفيا. قول لهم grazie. طبعا لو من فضل الله ثم فضلهم أنا ما كنت هون. Grazie والله، نعم بوزينكم، نموت عليكم. والله لولاهم هما ما كنا رحنا. نعم صح. شو كأنه بدنا نوصل الربع مليون يعني مشاهد، كأنه 250 ألف جاي على الطريق يعني، ولا شو الترتيب؟ أنا وحده إيدي ما بتترك يد، أنا وحده تقتلي فكرة بعدها، ولو مني تروح.